ماشي الخمسة يا بوتفليقة. لكن كنت الدوارة Ça va? Vous allez bien? أقلع الحمد لله. Ça va الحمد لله. الحال. لا غيلا والله عندنا قاعد رجعنا لك. اه طبعا بعد. الشعب يريد اسقاط النظام. الشعب